السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في لاشين ديالكم. حنا معاك. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ليبيزود نيميرو 2 بالنسبه للكونطابيليتي جينيرال. يعني في لو بروميير بوا شفنا واحد الانتروداكسيون جينيرال على لا كونطابيليتي. اليوم وصلنا نشوفوا اشنا هو لو رول ديال الكونطابيليتي، يعني شنو هو الدور ديال الكونطابيليتي في لانتربريز، اشنا هما لي زوبجيكتيف ولا لي زوبجيكتيف دو لا كونطابيليتي جينيرال بور لانتربريز، يعني شنو هي لي زوبجيكتيف اللي كتجيب لنا الكونطابيليتي جينيرال بالنسبه للانتربريز. نبداو بواحد ديفينيسيون و لي رول ديال الكونطابيليتي جينيرال. اشنا هي لا كونطابيليتي؟ لا كونطابيليتي هي واحد سيستيم دورغانيزاسيون دو لانفورماسيون كي بيرميت، يعني واحد النظام اللي كيرتب لنا المعلومات، واحد النظام اللي كيقاد لنا المعلومات، يعني واحد سيستيم دورغانيزاسيون دو لانفورماسيون كي بيرميت شنو كيعطينا du saisie de l'enregistrement du classé les opérations commerciales et financières. يعني اي اوبيراسيون كانت كوميرسيال تجاريه، تعامل تجاري، دخلت السلعه ولا خرجت السلعه، فينانسيير دخلوا الفلوس ولا خرجوا الفلوس، كيكونوا في لا كونطابيليتي، يعني كدير لهم لا سيزي ولا لونجسترمون او الكلاسمون في دي كونط، يعني كنحطوهم في لي كونط كونسيرني ديالهم. اي اوبيراسيون دارها لانتربريز كتدخل في لا كونطابيليتي effectuée par l'entreprise. اي اوبيراسيون سوا كوميرسيال ولا فينانسيير كندخلوها في لا كونطابيليتي ديال l'entreprise. مزيان. de fournir après des traitements et des états de synthèse. ملي كندخلو هذوك المعلومات ابري هادي تعمقوا تفهموا كيفاش. ملي كندخلو المعلومات كندخلوهم في الجورنال وكندخلوهم في لي كونط، ابري هذوك لي كونط كنخرجوا منهم دي زيتا سانتيز. يعني شنو هي اللي قلت بالعربيه شنو هي سانتيز؟ يعني خلاصه، يعني واحد الخلاصه ديال هذيك الكونطابيليتي جينيرال، لي زيتا دو سانتيز. هذيك لي كونط كل كونط كنحطوه في ليتا سانتيز اللي في بلاصتو، يعني باش الاخر نخرجوا واحد دي زيتا سانتيز ولا خلاصات ديال هذيك لا كونطابيليتي. من بين لي زيتا سانتيز اللي كتخدموهم في لا كونطابيليتي جينيرال ديال الاس ام لو بيلون او سي بي سي، وكاينين ثلاثه اخرين اللي هما لي سي جي تابلو دو فورماسيون دو ريزولتا qui indique le résultat réalisé par l'entreprise et au cours de son activité pendant une période déterminée et qui est souvent l'année civile appelée exercice comptable. يعني هذاك السي بي سي والبيلون كيكون فيه لا ريزولتا. بالنسبه للسي بي سي كنحسبوا به لا ريزولتا ديال لانتربريز، بالنسبه للبيلون كيعطينا لا سيتوياسيون باتريمونيال ديال لانتربريز، يعني كنعرفوا اشنو عند الممتلكات ديال لانتربريز، اشنو عندها اشنو عليها، وهذا الشيء كنديروه في واحد ليكزيرس كونطابل اللي كيتسمى اني. يعني ملي كنقول اصلا بيلو ولا كنقول سي بي سي ديالاش، البيلو ديال 2014، البيلو ديال كلوتور اوفيرتور، البيلو ديالاش يعني كيكون في واحد لا بيريود، كنقول هذا البيلون ديال من هاد لا دات حتى لهاد الدات، اللي كيكون اكزيرس كونطابل. وهاد ليكزيرس كونطابل كيكون كوانسيدي مع لاني سيفيل، يعني من نهار واحد فلاني حتى ل 31 12 فلاني. هذه هي الكونطابيليتي انالي جينيرال. دابا نشوفوا شنو هو لو رول ديال هاد لا كونطابيليتي جينيرال في لانتربريز. عندها دو رول برينسيبال. لو رول الاول هو موين دي بروف. علاش موين دي بروف؟ يعني شنو هو البروف؟ الدليل. هي واحد الموين دو بروف. كيفاش الدليل؟ مثلا كيجي واحد الفورنيسور كيقول لك انت ما خلصتينيش، فين كترجع للسيستيم ديال الكونطابيليتي، كتشوف واش لوبيراسيون تكونطابيليزات، كتشوف ان لوبيراسيون راه تخلصات في لا كونطابيليتي. يعني ملي تخلصت في لا كونطابيليتي عندك واحد لا بياس جوستيفيكاتيف اللي كاينه باش انك تدخل هذيك المعلومه، حيت في لا كونطابيليتي ما كندخلوش اي معلومه حتى كتجينا لا بياس جوستيفيكاتيف. ما كتمشيش للكونطابل كتقول ليه غندخلوا سلعه السلعه راه غتدخل. الكونطابل ماشي تخلي لك سلعه حتى تعطيه البون، يعني ملي كتعطيه البون بلي دخل السلعه ولا بلي خلصتي ولا شي باش الا تخلصتي عاد كيدير لوبيراسيون. يعني الكونطابيليتي هي واحد الموين دو بروف. وكذلك هي ان انسترومون دو جيستيون، يعني هي واحد الوسيله ديال التسيير، يعني كتعطينا معلومات وهذيك المعلومات كنقدروا نتخذوا عليهم دي ديسيزيون، قرارات. يعني دابا نشوفوا شنو هما لي زوبجيكتيف دو لا كونطابيليتي générale. Les objectifs de la comptabilité répondent à trois types de besoins. Les objectifs qui يديروا la satisfaction ديال ثلاثه البيزوان. البيزوان الاول هو aide à la décision. حنا خاصنا نتخذوا قرارات، وباش نتخذوا القرارات خاصنا لي زانفورماسيون اللي هما كوريكت اللي غادي نعتمدوا عليهم باش نتخذوا القرارات، يعني لي على ديسيزيون. لو ديلي دو بايمون دي كليون. في الكونطابيليتي كنشوفوا واش هذوك الديلي دو بايمون باش كنخلصوا الكليون واش نورمال ولا ماشي نورمال، يعني كتعطينا بزاف ديال المعلومات باش نتخذوا بزاف ديال لي ديسيزيون. لي ميزور اي بروفيزيون دو ريزولتا
خلينا نعبروا لا ريزولطا نشوفوا شنو هي لا ريزولطا ديالنا. لا بوزيسيون دو تريزور نشوفوا لو تريزور ديالنا هذاك لو دي لي كليون لو دي لي فورنيسور واش مريقل ولا خاصنا باقي نطلعوا لو دي لي فورنيسور ونهبطوا لو دي لي كليون. يعني كنشوفوا الحاله ديال الماليه ديال لانتربريز لي كاباسيتي دونبران واش يمكن نمشيو ناخذوا كريدي ولا ما نقدروش واش عندنا لي كاباسيتي دو رومبورسير لا ديت في ليشيونس واش نقدروا نرجعوا هذاك لو ديت في الوقت. يعني كتعطينا بزاف ديال لي انفورماسيون اللي كنعتمدوا عليهم باش نتخذوا هاد القرارات. ليفالياسيون دي زيليمون دو لانتربريز يعني كذلك كتخلينا نعرفوا القيمه ديال لي زيليمون اللي كاين في لانتربريز. في الاكتيف كنعرفوا القيمه ديال اي حاجه كاينه في لانتربريز في لي ماتيريال انفورماتيك في لي ماشين في لي موبيليزاسيون سواء لي موبيليزاسيون فينانسيير انكوربوريل كوربوريل. يعني كنعرفوا القيمه ديال لانتربريز كنعرفوا لي شارج ديال لانتربريز كنعرفوا لي برودوي ديال لانتربريز وكنعرفوا لو ريزولطا ديالها. يعني ملي كنقول شارج داكشي اللي خرج اللي خسرات لانتربريز داكشي اللي خسراتو لي برودوي داكشي اللي دخلت فيه لانتربريز الفلوس. الحاجه الثالثه الكونترول. بالنسبه للكونترول لو كونترول اكستيريور دي ديريجون كونسيرني لي بيرفورمانس اي لي ريسك. يعني هذوك مولي الفلوس كيديروا مشروع في الاغلبيه ما كيسيروش المشروع ديالهم كيديروا مشروع كيديروا الناس اللي كيسيروا لهم المشروع ولكن هما ما كيمشيوش هكاك. في الاخر ديال العام كيشدوا لي دوكومون سانتيز وكيقراوهم وكيشوفوا يديروا لو كونترول وكيشوفوا واش كلشي غادي مزيان ولا ماشي غادي مزيان. لا بون كاليتي دو لور جيستيون اي لا بورسويت دي اوبجيكتيف انونسي. يعني كيشوفوا واش كاين واحد بون جيستيون وسط لا سوسيتي الا كاين بون جيستيون يعني الريزولطا تكون مزيانه كانت واحد موفيز جيستيون يعني الريزولطا تكون كاتاستروفيك يعني تكون واحد الريزولطا اللي ماشي مزيانه. لو بورسويت كنشوف هذوك لوبجيكتيف ديال لانتربريز واش غادي مزيان ولا نو يعني فين باغي نوصلوا داكشي اللي بغينا نوصلوا واش باقيين في الطريق ولا لا. دابا شنو هما لي زوتيليزاتور دو لا كونطابيليتي جينيرال شكون اللي كيستعمل هاد لي دوكومون ديال لا كونطابيليتي جينيرال. يعني ملي كنخرجوا السي بي سي والبيلون شكون اللي كيستعمل هاد البيلون وهاد السي بي سي كيستعملوهم لي بارتي برونون دو لانتربريز. يعني اي واحد كيتعامل مع لانتربريز كيستعمل هاد لي دوكومون سوا لو فورنيسور سوا لو كليون سوا لا بانك سوا ليتا سوا اي واحد كيتعامل مع لانتربريز كيتسمى بارتي برونور. و اي واحد كاين في لي بارتي برونور كيخدم بلي زيتا سانتيز. كاين دي بارتي برونور اللي كنسميوهم انترن يعني انترن على لانتربريز كاينين داخل ديال لانتربريز بحال لي سالاري اللي هما وعندهم واحد النيفو اللي هو طالع زعما ماشي كنقول لك شي واحد باغي غير ديباني واحد السالاري ملي كيكون عنده واحد النيفو طالع يعني عارف راسو شنو عنده عارف راسو عامر باش كيدخل لانتربريز يقدر يشوف واش هذيك لانتربريز بعدا اصلا هي بيرفورمون واش هذيك لانتربريز غتعطيه حيت هو غادي يعطيها المجهود ديالو هو يعطيها المجهود. يعني كنشوف حتى واش لانتربريز غتعطيه ولا لا. لي زاكسيونير هذوك اللي كيحطوا الكابيتال اللي كيجيبوا الفلوس باش يديروا المشروع حتى هما الا جا لقى المشروع ديجا ديماري كيقول لك عطيني لي دات سانتيز نشوف هذاك المشروع ديالكم الا غادي مزيان انا معكم خاصكم مليون نعطيها لك خاصك 2 مليون نعطيها لك. الا شاف المشروع راه مزيان كي انفيستي ولكن الا شاف لي دات سانتيز وشاف المشروع راه ماشي مزيان ما فيهش لا غونطابيليتي ما فيه حتى حاجه كيقول لك الله يعاون ما غاديش انفيستي معاك على اباز دو كوا اباز دو لا كونطابيليتي جينيرال. كاين دي بارتي برونونت اللي هما اكسترن يعني برا ديال لانتربريز بحال ليطا. علاش كتستعمل ليطا لي دات سانتيز ديال لانتربريز باش تعرف الحق ديالها في الضرائب. يعني ملي كتعطيها لي دات سانتيز كتقول لك انت عندك في الضريبه قد وقد خاصك تخلصها ليا يعني كتعرف شنو عندك. وبالنسبه لي التيفيا انت اللي كتحسبها بالنسبه لي انت اللي كتحسبها يعني شنو كدير الكونترول كتشوف واش داكشي اللي قلت لها بصح ولا لا. قلت لها عندي فليس مثلا 100,000 كيقول لك جيب لي لي دات سانتيز كيدرسوا كيديروا الكونترول كيشوفوا واش ما كاينش لي فرود يعني ما كاينش الغش. لا بنك بغيتي تشد واحد لومبران كتمشي لا بنك كتقول لها عطيني واحد لومبران كتقول لك سير جيب لي لي دات سانتيز منين جبنا لي دات سانتيز لا كونطابيليتي جينيرال. كتدرس البيلون ديالك كتدرس السي بي سي ديالك كتقول لك مرحبا نعطيك الكريدي الا كانوا البيلون سي بي سي مزيانين سينو الا ما كانوش مزيانين كتقول لك الله يعاون ما نقدرش نعطيك الكريدي. لي فورنيسور لي كليون يعني جميع لي بارتي برونون ديال لانتربريز كيستعملوا لا كونطابيليتي جينيرال. دابا نشوفوا على شنو هي لا نورماليزاسيون كونطابل au Maroc. La comptabilité générale est obligatoire en vertu de la loi marocaine. يعني ضرورية obligatoire. يعني أي انتربريز تكريات خاص دير من الواجبات ديالها دير لا comptabilité. La comptabilité est régie par le Code général de normalisation comptable.
يعني كاين واحد الكود. ملي كنقول الكود يعني واحد القانون اللي هو كود جينيرال دو نورماليزاسيون كونطابل. ملي كنقول نورماليزاسيون ولا نو نورم يعني شي حاجه اللي هي الاساس ولا هذوك المبادئ اللي كنستعملوهم. يعني ابليكي جينيرال ابليكي جينيراليزي سور لونسومبل لي انتربريز. يعني في الكونطابيليتي جينيرال بحال الكونطابيليتي ديال لا سوسيتي ا، بحال الكونطابيليتي ديال بي، بحال ديال او، بحال يعني بحال يعني داكشي اللي كنخدموا به كنقادو الجورنال كنمشيو كنقادو لي كونط كنقادو عاوتاني لا بالونس لي غروند ليفر وكنخرجوا لي ستات سانتيز. يعني كنخدموا بنفس البروسيدور، نفس الحاجه كنديروها حيت هي نورماليزي. ماشي انا اللي كنديرها انا اللي عجبني كندير انا شي حاجه ما نسميها مثلا ار بي ونحسب شي حاجه، لا كلشي نورماليزي. وعندك البلان كونطابل. البلان كونطابل هذاك الكتاب الاحمر، البلان كونطابل جينيرال. يعني ملي كدير واحد لوبيراسيون خاص تحطها في لو كونط اللي قالت لك الدوله. ماشي كتشري انت لي زوموبيليزاسيون مثلا تشري ماتيريال انفورماتيك كنت ديرو في الباسيف، لا ما تقدرش حيت كاين واحد لا نورم. يعني كاين واحد لا نورم اللي خاص تتبعها. وبالنسبه لكم البلان كونطابل جينيرال ان شاء الله غادي نهضروا عليها في الفيديو الجاي بالديتاي باش تعرفوا شنو هي البلان كونطابل جينيرال وكيفاش تقراوها وكيفاش غادي تخدموا بها وكيفاش الاستعمال ديال هذا البلان كونطابل جينيرال ماروكين. يعني ديال المغرب بوحدو، يعني ديال المغرب وكل دوله كتكون عندها بلان كونطابل ديالها بلي نورم ديالهم بالقوانين ديالهم. يعني الكونطابيليتي ديالهم ديفيرونت. الكونطابيليتي ديال المغرب ماشي هي ديال فرنسا، ماشي ديال بلجيكا، ماشي ديال امريكا. كل واحد والكونطابيليتي ديالو. وملي قلت لكم امريكان يعني ملي كنقولوا كونطابيليتي بالانجليزيه هي اكونتين. المهم غنكونوا سالينا هذا الفيديو ديال اليوم. كنتمنى انكم استفدتوا معنا. باقي ما دخلناش في الحساب وعليكم هادو دي باز اللي هما مهمين مزيان. الا كملت الفيديو حتى لهاد لو بوين برافو عليك وغتصبر معنا. ابري ان شاء الله ندوزو للحساب غادي تكون الامور عاوتاني اسهل واسهل، ولكن لي باز هما ضروري. وما تنساش كذلك تبارطاجي مع صحابك باش حتى هما يستافدوا. وما تنساش دير ابوني باش ان شاء الله تفرج في ليبيزود نيميرو 3. بون كوراج الله يعاونك.